السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا النهاردة هنا في مقابر ابني بناشد رئيس الجمهورية وحرمه، تمام، إن أنا النهاردة أهو يوم الجمعة في مقابر ابني. المفروض كل جمعة أنا بديله أجازة من دراسته عشان يقعد مع كل زمايله. النهاردة كل جمعة من ساعة ما توفى وإحنا بنيجي هنا عشان نقعد معاه. يرضي مين؟ يرضي مين إن ابني يموت قدام مصر كلها وحقه ما يجيش؟ انا عاوزه اعرف يرضي مين ان انا اشوف ابني بيموت قدامي وبيطلع في الروح وحقه لحد دلوقتي ما يجيش؟ تمام. ياسين الحمد لله رب العالمين، ربنا جاب له حقه وقتي، مصر كلها وقفت وراه وجاب حقه. انا مين يجيب لي حق ابني؟ حق ابني اللي انا لحد دلوقتي مش عارفه اجيبه. تمام. وكل ما حد بيتكلم في القضيه بيرفضوه من الاتحاد وبيشيلوه من الاتحاد، سواء اطفال او لعيبه او مدربين. انا عاوزه اعرف يا ريس في ايه بالظبط؟ في ايه ان كل واحد بيتكلم في قضيه يوسف يتشال من الاتحاد او يتعمل له بلوك؟ مش معقوله مصر كلها هتعمل لها بلوك. انا عاوزه حق ابني. رئيس الشباب والرياضه لحد دلوقتي ما جابليش حق ابني. ابني دلوقتي 42 يوم متوفي، ما حدش جه ولا قال لي حتى انت عاوزه ايه. تمام. انا عاوزه حق ابني بالقانون، عاوزه كل واحد يتحقق معاه. ليه ما بتحققوش معاهم؟ يبقى اكيد في حاجه ان قضيه ابني ما حدش عاوز يتكلم فيها ولا حتى الاعلام. انا كده كده مش فارقه معايا خالص اعلام، انا مش عاوزه اعلام، لان اي اعلام انا مش هعرف اتكلم فيه براحتي. انما انا هنا من ابني، من جنب ابني ومن عند ربنا، انا بتكلم بكل صراحه ومحدش يقدر يعمل لي اي حاجه ومحدش يقدر يشيل اي حاجه من الكلام. يرضي مين ده؟ يرضي مين انا اشوف ابني بيموت قدامي على البساط ويطلع قريم ابيض وبشهاده زمايله، ويموت في عربيه الاسعاف اللي هي اصلا مش اسعاف، ويجوا 2 طلبه من الشارع يبقى قاعد جنبه مش عارف. يا ريت تحقق في الفيديو ان الدكتور بتاع العلاج الطبيعي واقف جنب ابني قاعد في الارض مش عارف يعمل ايه، بيبص للناس حواليه. انت مش عارف تعمل حاجه، سيبه نايم على ظهره، وانا ابني بيطلع في الروح ومش قادر يتنفس. انت مش فاهم في الطب، ما كنتش جيت جنبه خالص، ما كنتش جيت جنبه ولا حتى قلبته وسبته نايم على ظهره. على وعسى كان ربنا كرم فيه وكان طلعت فيه الروح تاني. ليه انتوا موتوا ابني؟ ليه؟ عشان في اهمال. فين التحقيقات؟ فين دكتوره سميه اللي هي الوحيده اللي في الاتحاد؟ فينها دلوقتي؟ بتسافر وبتشوف، هي بتغيظني عشان انا ام وابني محروق على خاطر ابني. انا عاوزه اعرف يا ريس فين حق ابني؟ ياسين في ثانيه مصر كلها وقفت وجابت له حقه. دي حاله تحرش، ومصر كل يوم بيحصل لها حاله تحرش. انا فين حق ابني؟ انا جزائي ان انا علمته وربيته راضي ربنا وعلمته الرياضه عشان خاطر يموت قدام عيني؟ ابني مات قدام عين كل مصري. يرضي مين ده؟ عاوزه افهم. ادي اخوه التاني اهو واخوه الصغير قعدته من الكاراتيه، خفت عليهم رغم اني بيحب الكاراتيه قوي. انا خفت عليهم وهقعده. وانا كأم دلوقتي بقول لكل ام، لو انت خايفه على عيالك من الرياضه قعديه، لان هتلاقي بردك يوسف بيتكرر تاني. ادام ما جابوش حق يوسف والشعب كله مستني حق يوسف جوه مصر وبره مصر، يبقى ما فيش تودي ابنها يلعب اي رياضه، مش شرط كاراتيه بس. ادام في اهمال طبي من الناحيه دي خلاص، يبقى انا ام اهو، وانا اللي بنصحكم لان انا اللي جوايا نار. هم مش حاسين. هو الدهراوي عمال يسافر هنا ويحضر هنا ويجي هنا زي ما يكون بيغيظنا. فين التحقيقات بتاعته؟ هو اللي مسؤول. فين سميه؟ فين الدكاتره اللي هم كانوا موجودين في البطولات؟ فين؟ ادي زمايله كلهم وهم بتوع الكاراتيه اهو معظمهم متوقف عشان بيتكلموا في حق يوسف. انا عاوز اعرف ليه كل واحد بيتكلم في حق يوسف تعمل له بلوك؟ يبقى اكيد في حاجه غلط. احنا عاوزين نعرف ايه هو الغلط. يا ريت تحققوا في الحته دي، يا ريت يا سياده الريس تحقق في الحته دي بنفسك. تحقق ليه قضيه يوسف بتتقفل في كل حته. انا مش هبص للاعلام، انا مش عاوزه اعلام. انا واحده عشت حياتي، ربيت عيالي بما يرضي الله وعلمتهم الصح والغلط، واكيد شايف جنازه ابني كانت عامله ازاي. وكل مصر من بره مصر وجوه مصر وبيجي لي تليفونات من بره مصر، احنا معاكي. هتوقف الناس دي كلها عن الاتحاد؟ انا عاوز اعرف الناس دي كلها لو وقفت ورايا، ده في ناس كتير واقفه ورايا. انا النهارده اول مره اتكلم واجيب حق، عاوزه اقول حق ابني عاوزه اجيبه قدام عيني عشان اطفي ناري. ليه كل
كل ده انتوا مش عاوزين تجيبوا حق ابني؟ ليه بتقفلوا على المواضيع؟ ليه مفيش تحقيقات شغاله؟ وليه مش عاوزين تجيبوا الدهراوي واللي ورا الدهراوي وسميه؟ سميه النهارده في الكويت وقبل كده في قطر. ها فين كل ده؟ انتوا بتغزونا؟ يعني ابني مات قدام عينينا وانتوا بتغزونا؟ ما دي مش هقول غير كده، انا مش هقول غير كده، ان انتوا لا مبالاه يبقى في حاجه غلط، فعشان كده انتوا ثابتين. وانا بطالب النهارده قدام ابني اهو، اهو ها ابني الكبير، ها ان انا بقول له انا اللي هجيب لك حقك، انا وابوك اللي هنجيب لك حقك، بلكي وميري. وبقول له اهو كل جمعه زمايله واقفين اهو، زمايله كل جمعه. انا ذنبي ايه ان ابني اتخطف مني قدام عيني واشوفه كل يوم فيديو هو بيموت؟ ليه؟ ده ما يرضيش ربنا، واحد زي ده مش لاقي اخوه جنبه، اعمل ايه؟ نفسيته زي الزفت، اعمل ايه يا رب؟ انا بنشت المره اهو، اول مره اتكلم، المره الجايه مش هعرف اتكلم تاني، المره الجايه انا مش هعرف اتكلم، وبقولها اي حد يتوقف من الاتحاد يجيلي، ونشوف بقى مصر كلها. انا هرفع قضيه كل واحد يتوقف من الاتحاد، سواء طالب من اول البحيره لغايه اللي بيكلموني، ها لغايه بره لغايه جوه، اي حد لو سمحت يتوقف من الاتحاد او ما يكملش بطولاته يا ريت يجيلي، وانا متكفله باي قضيه، وهرفع قضيات كلها على الاتحاد. لما اشوف بقى مصر كلها هتقف قدام مصر كلها ازاي هتقف قدام الاتحاد، وانا يا هما يا هظهر براءة ابني زي ما وقفوا كلهم حته ياسين. ها انا برضك عاوزه حد يقف معايا في حته ابني. مصر كلها شافت ابني وبيموت قدام عينيهم، ها وانتوا ولا انتوا هنا في ايه بالظبط؟ انا مش عارفه، انا عاوزه اعرف انتوا بتداروا على بعض ليه؟ انا ذنبي ايه حرقه النار اللي في قلبي دي لابني؟ انا عاوزه حق ابني، ومش هقولها تاني، انا عاوزه حق ابني بس كده، وشكرا يا ريس. انا مش عارف احنا صوتنا مش بيوصل ليه، مش عارف ايه اللي بيخلي صوتنا ما يوصلش ليه، يعني ايه اللي مخلي صوتنا ما يوصلهمش؟ انا مش فاهم. يعني يوسف صاحبنا مات قدامنا خدناه شلناه عربيه اسعاف، عربيه اسعاف ولا مجهزه ولا في اي حاجه. احنا فين؟ هما فين من كل ده؟ اهو ادي اول واحد كان معاه في البطوله اهو، ابني التاني اهو كان معاه في البطوله، ها يقول لك هو اللي فكك الواقيهات من ايديه والبدله. ليه ما فكوش لما هو دكتور علاج طبيعي؟ جايبينه ليه في البطولات؟ بيموتوا لنا ليه شبابنا؟ ها بتموتوا ليه شبابنا بالبطيء؟ مش انت قلت يا ريس انا ورايا قافله ودي القافله بتاعتك؟ فين حقهم بقى؟ ادي اول واحد اهو شاهد، هو بيقول لك انا شايف يوسف طالع قريب من بقه، يعني خلاص هو كان بيخلص على الكرسي، ها والوزير بيقول لك ان حالته مستقره. حالته ايه مستقره سعاده الوزير؟ لما الدكاتره بيقول لك فاضل له 6 ساعات وربنا سبحانه من طول عمره 40 يوم. ايه تاني؟ ادي اهو اول شاهد كان معاه في عربيه الاسعاف اللي هي اصلا ما كانتش عربيه اسعاف. اهو قول يا ابني، قول اللي انت عندك. عاوزين حق يوسف زي ما كله وقف في قضيه ياسين على حق ياسين، عاوزين حق يوسف. احنا مش فاهم احنا ليه صوتنا اصلا ما بيوصلهمش. انا مش فاهم ايه اللي بيخلي صوتنا ما يوصلهمش ليه؟ زي ما يوسف زي ما خدوا حق ياسين وكل مصر وقفت جنب ياسين، مفيش حد ليه واقف قدام يوسف. احنا لحد دلوقتي احنا بقالنا حاجه 80 يوم ما شفناش يوسف، ما اتكلمناش مع يوسف، مش عارف احنا ليه صوتنا ما بيوصلهمش. شكرا.